السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى دائما تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا فرحانين وناشطين، وكما كنقول لكم دائما سنك. اليوم البنات الغزالات ديالي جيتكم بواحد الحليوه اللي هي رائعه بزاف بزاف. كتقدم كتحليه كيكه بارده كطارطه، كتجي رائعه وكتجي على هذا الشكل هذا، وكتجي لا في الشكل ولا في المذاق، كتجي مزينه على بهذا الشكل هذا، كتجي رائعه البنات. كنتمنى الا عجبتكم بارطاجيوها مع الحباب والاصدقاء باش تعم الفائده على الجميع ان شاء الله. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا ان شاء الله هذه الحليوه هذه باش مصاوبه بهاد الطبقات، 3 ديال الطبقات. كتجي رائعه البنات وكتجي زوينه. وكما كنقول لكم دائما اللي اول مره كيشوف لاشين ديالي دير لي ابوني وفعل الجرس باش يبقى يوصلوا الجديد ديالي ان شاء الله. هذا لطفا ليس امرا. و من طبيعه الحال اللي عجبتكم القناه ديالي وخليكم مع الفيديو حتى الاخر ان شاء الله، وغتشوفوا هذه الحليوه هذه باش مصوبه غادي تعجبكم بزاف بزاف وغتعجب وليداتكم. ودائما لايك. ندوزو للطريقه والمقادير. عندي هنا البسكوي، عندي علبه ونصف من هذا، شريت وحده وكانت وحده عندي. نتوما ديروا البسكوي اللي عندكم اللي متوفر لكم اولا اللي غتاخذوا. وعندي هنا 4 المعالق ديال الزبده، غندوبهم كتعبروهم حتى تذوبوهم. عندي شويه ديال الشوكولا ديال الكوكيز، وعندي واحد فلو ديال الكراميل، عندي واحد دانيت كراميل، عندي واحد 2 ساشيات ديال الكاكاو حيت ما لقيتش البسكوي اللي فيه نسبه الكاكاو، غندير اما الساشيه اما 2. وعندي كريم شانتي وحده بالشوكولا، وعندي وحده بيضه عاديه. وعندي للتزيين شويه ديال اللوز افيلي تزيين، كيبقى لكم نتوما اختياري. وغادي ندير واحد شويه ديال السكر. المهم غندوب الزبده ان شاء الله وغادي نطحن هذا البسكوي وها نتوما معايا. من بعد ما طحنت البسكوي ديالي غادي نزيد عليه واحد الساشيه ديال الكاكاو باش نشوف اللون اللي باغيه. انا بغيت هاد الطبقه الاولى تجيني في المارو يعني مغلوقه شويه. وغادي نزيد الزبده اللي دوبت، غادي نولي نطحنها هنايا باش تجمع ليا. غنزيد حتى هاد نزيد فيها نزيد منها النص حتى نشوف اللون اللي بغيت انا نحصل عليه. الا ما طلعليش اللون اللي بغيت غادي نزيد الكاكاو وغادي نعاود نطحنو. درت هنا 2 ساشيات ديال الكاكاو ماشي غير وحده ونص، وغادي نزيد نطحنهم باش تجمع لي هذا البسكوي هذا. هكا من بعد ما طحنته وكيتجمع ليا هكا. الا بقى خاصني الزبده غادي نزيد له الزبده باش يتجمع لي. انا بغيت هذا اللون هذا. نتوما تلقاو البسكوي ديال الشوكولا خذوه، انا ما لقيتوش وما فيه ما نمشي صراحه حتى البيم او هذا. فضلت نزيد الكاكاو احسن. المهم قبضت هاد الديسك هذا ديال الكرتون، راه معروف الناس اللي كيخدموا عليه الحلويات. المهم انا غادي ندير هذا، غادي نديرو شويه غير شويه باش يبقى شاد ليا. غادي نديرو هنا هو القاعده صافي. غادي نثبت عليه هاد البسكوي ديالي وغادي نديرو شويه في الفريغو. غنقادو نديرو في الفريغو على ما نصايب الطبقه الثانيه. الاوليه بعد البسكوي ماشي الثانيه. نتوما ممكن ديروا اي مول عندكم ماشي تشوفوا هذا. غادي نحاول نقادو بيدي مزيان. من بعد ما جمدات لي الطبقه الاولى غادي ندير عليها هذا الخليط هذا اللي حصلت عليه على هذا الشكل هذا. الطبقه الثانيه
طبقه ديال الشوكولا، غادي نخليه يتماسك حتى هو يجمد لي شويه، عاد غادي ندير عليه الطبقه الاخيره ديال التزيين. غادي نقادو باش ما تجينيش جهه طالعه وجهه هابطه. نقاد لها السطح ديال الوجه ديالها. صافي غادي نديرها في الفريكو حتى تجمد وغنعاود الطبقه الاخرى. من بعد البنات ما وجدت لي الحلوه ديالي وتماسكات، ذوبت واحد شويه ديال الشوكولا البيضاء على نار مهيله. البنات نتوما كنصحكم ديروا حمام مريم وذوبوا فيه الشكلاط باش ما تتحرقش معكم الشكلاط. المهم انا غادي ندهن الوجه د الحلوه ديالي. انا ما بغيتش الطبقه تكون غليظه بزاف، حيت عندي جوج طبقات ديال كريم شونتي باش ما نحصلش هكا على الكريم بزاف. المهم نتوما بغيتو ديروا الطبقه الثالثه وتكون شويه غليظه، غادي ديروا 5 دراهم ديال الشوكولا البيضاء وثلاثه ديال العلب ديال دانيت كراميل، وغادي تحصلوا على طبقه اكثر من هكا. المهم انا قبضت الشوكولا وغير ذوبتها قلت لكم على نار مهيله حتى ذابت وخليتها شويه بردات تنزل منها الحراره شويه باش ما يخسرليش داك دانيت كراميل. وقبضته ودرته هنا وغادي نخلط مزيان البنات حتى يعطيني واحد اللون اللي هو موحد اللي بغيت انا. وغادي ندمج لي الشوكولا مع داك دانيت ان شاء الله، وغادي ندهن الحلوه ديالي. غادي نجبدها من المجمد وغادي ندهنها ان شاء الله. غير غادي ندهنها قلت لكم ما غاديش نحصل على شي طبقه اللي هي غليظه. خليكم تابعوا الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا ان شاء الله معايا الحليوه ديالنا. هيا البنات من بعد ما جبتها انا من الفريغو كما قلت لكم داك السيرك راه كان عذبني، ولكني مع الاسف ما كنتش خدمت به باش غادي نشوف هو صدق لي ولا لا. المهم ما علينا، هاد النوبه فاش نبغي نشري شي حاجه ضروري خصني نجيبها ونجربها. انا شريته وخليته عندي ما خدمتش به. المهم انا غادي ندهن لها الوجه ديالها كما كتشوفوا راه شاده في راسها، راه كانت في المجمد يعني راها هي خدموا براحتكم. غادي ندهن لها الوجه ديالها مزيان. انا بغيت غير باش يلصق لي داك اللوز افيلي في الجناب. نتوما البنات يبقى التزيين اختياري لكم باش ما بغيتو تزينوا هاد الحليوه ديالكم اولا هاد الكيكه بارده ديالكم باش ما بغيتو تزينوها راه كتجي رائعه. يعني ما بغيتوش تزينوها ممكن تخليوها غير هكاك سامبل، راه يعني غادي تجيكم زوينه. ولكن من الاحسن اللي بغى يزين لها الجوانب ديالها الاطراف ديالها كما قالوا كاملين يتغطاو بفيرميسير اولا باللوز افيلي، حتى داك الكريم اللي درت انا دابا اولا هاد الكريمه تغلفوا بها الحلوه ديالكم كامله، ولكن تزيدوا تدبلوا المقادير باش هكا تحصلوا على الكميه اللي غادي تقدكم. المهم غادي تزينوا كامل وغادي تلصقوا اما اللوز افيلي اما الحلوه هذا اما الشوكولا فيرميسير اما. المهم لكم الاختيار باش ما بغيتو تزينوا. انا غنحيد هذا السيرك هذا البنات وغادي ندوز ان شاء الله باش نزين الحلوه ديالي وغادي تعجبكم ان شاء الله. وكنتمنى تبارطاجيوها مع الحباب والاصدقاء باش تعم هكا الفائده على الجميع. يعني انا كنصايب معكم شي حاجه اللي هي بسيطه واقتصاديه باش هكا تستافدوا وحتى انا نستافد ان شاء الله منكم. نتوما كتستافدوا انا كنستافد منكم. وكنشكر الناس اللي كيدعموني باللايكات ديالهم التعاليق الزوينه ديالهم اللي كتفرحني وكتخليني نزيد القدام. والصراحه اللي اي شي حاجه بسيطه كنبغي نديرها لوليداتي كنقول علاش لا، كنولي نهز الكاميرا وكنبدا نصور باش نشارك معكم. المهم هادشي اللي كنعرف. والحمد لله بزاف الناس اللي كيجربوا الوصفات ديالي وكتصدق لهم وكيقولوها لي على الواتساب اولا كيخليوها لي في التعاليق. المهم قبضت واحد السكين وكنحيد داك الجوانب كنقي باش هكا تجيني مفينيه. وكما قلت لكم الا بغيتو تزوقوها من الجناب راه كدهنوها كامله بديك الكريم ديال الشوكولا
والكراميل داني الكراميل باش كتلبسوها باش كيلصق لكم داك اللوز اولا فيرميسيل. المهم خليكم معايا، غنضيف هاد البليصه وغنرجع نزين الحليوه ديالي. بقى لي واحد شويه البنات درتو مع ديك صوص كراميل، وكنطلب من البنات سمحوا لي اللي طلبوا لي صوص كراميل ان شاء الله غنوجدها معكم حيت كانت باقا ليا، والصراحه قلت ما كاينلاش نزيد نوجد واحده اخرى. انا كنوجدها وكنديرها البنات في هذه القرعه هذه اللي دايره بحال اللي بيبغوا، وكنخليها عندي في الثلاجه فيما كنوجد شي كلاص اولا شي كيكه اولا شي حاجه تلقى عندي باش نزين صوص كراميل. وهكا كتكون تقامت عليا انا اقتصاديه، ويعني مصايبها على يدي في الدار وعارفه شنو دايره فيها. المهم غادي نزين هاد الجوانب كاملين. راه كيطيح لها البنات اللوز افيلي، ولكن هاد البلاصه راكم عارفين تبارك الله المغربيات راه حادقات ما كيخليوش شي حاجه موسخه، يعني واخا كطيح لنا على البلاصه اللي كنخدموا فيها راه كنهزها وكنعاود نديرو فوق الكيكه ديالي اولا الكاطو ديالي. المهم غادي نقبض كما قلت لكم هذاك صوص كراميل، راه كانت تيسحبني كاميرا شاعله وهي طافيه طفات لي، وغادي ندير واحد الخطيطات في الجناب باش تعطيني هكا غير المنظر وصافي. المهم اللي بغى هاد الحليوه هذه يجربها ان شاء الله. غادي نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا كي كتجي من الداخل وكتجي طبقات رائعه جدا، وغادي تعجبكم. كنتمنى تجربوها باش تردوا عليا وتخليوها لي في كومونتير. شوفوا كي كتجي الطبقات ديالها كتجي رائعه هاد الحليوه هذه.